غادي نديرو واحد التحليه اللي هي تشيز كيك. كنحتاجو فيها 700 غرام ديال الشوكولاط الابيض. عندنا هنايا 250 غرام ديال البسكوي. عندنا 6 ديال الوراق ديال الجيلاتين. عندنا 2 ديال لي ماسكاربون. عندنا 4 ديال فيلادلفيا اولا كريم تشيز. وعندنا لا كريم شونتيي. وعندنا 4 ديال دونات مسوسين. 200 غرام ديال السكر. كاس ديال الحامض. وكنحتاجو معلقه ديال الفاني. وهاد الجيلاتين تنخويو عليها الماء باش تفزق لنا. في التحضيرات اول حاجه غادي نديرو مع البسكوي 250 غرام. كنديرو معاها 180 غرام ديال الزبده. غادي نخلطوا البسكوي. وثاني حاجه غنديروها باش ملي تجي توجد لنا الكريم تنكونوا سالينا جميع المراحل. غادي ناخذوا شويه ديال الكريم كنضيفوها في هاد الشوكولات ديالنا وكنديروه فوق حمام مريم. غادي نصوب البسكوي ديالي من الشوكولاته اللي درتو فوق حمام مريم. دابا غنصوب البسكوي ديالي هو الاول. وغادي نديرو المول اللي غادي ندخلو للفرن. كنحتاجو هذا المول هذا كي يتسد. وتنديروا له بابي كويسون على ورق الطهي. كنمرطو عليه مزيان. من بعد كنطلقوا البسكوي ديالنا وكنطلقوه مزيان. ومن بعد كندخلوه للفرن واحد 2 دقائق اولا 3 دقائق. الفران تيكون سخون. من بعد كنحطوا واحد المعلقه وتنطلعوا هاد الجوانب ديالنا نتاع البسكوي. بهذه الطريقه هذه باش كيجينا البسكوي ديالنا او طالع. ومني كنديروا فيه لا كريم تيجي واحد الطبقه ديال البسكوي في الجناب. بعد ما تنطلعوا الجوانب كنحاولوا نقادوا البسكوي ديالنا في المول في الوسط باش ما تنخليوش شي بلاصه محلوله او فيها شي ثقب باش ما يدوزلناش الكريم. يعني هكا تخص الجوانب ديالو يجيو كيعطي حتى منظر التشيز كيك ديالنا. نحاولوا ناخذوا الكاس وتنقادو به الوسط ديال البسكوي ديالنا باش ما تيبقاش مهزوز اولا معلي. دابا غادي ندخل البسكوي ديالي للفرن يشد راسو قلنا 3 اولا 4 دقائق باش ما تيتحرقناش. هذا او ثالث مرحله غنديروها في هذا التشيز كيك نيويورك ديالنا. غادي نديرو الكريم ديالنا نطلعوها في الطراب الكهربائي باش طلع لنا الكريم ديالنا. ونمشيو نشوفوا الشوكولاط ديالنا اللي درت كيذوب. الشوكولاط ديالي ها هو دابا تيذوب. بمجرد ما كيذوب لنا الشوكولاط ديالنا نديرو على حمام مريم كما في الفرن. كنحاولوا نحطوه باش يذوب لنا. ملي تيذوب لنا الشوكولاط ديالنا كنزيدو مباشره كنزيدو عليه الجيلاتين ديالنا ودوك 6 ديال الورقات اللي ذوبنا في الماء. هو الشوكولاط ديالنا داب. غادي نحاولوا نرميو فيه الجيلاتين وغادي نخليوه جانبا يبرد على ما توجد لنا
الكريم ديالنا والحشوه اللي غادي نديرو في التشيز كيك. هذا هو الجيلاتين بعد ما عصرناه بالماء، تنحركوه مزيان يذوب. دابا غنخليو الشكلاط ديالنا يبرد جانبا ونمشيو نشوفوا الحشوه ديالنا اولا العماره ديالنا ديال التشيز كيك. البسكوي ديالي ملي تيخرج من الفرن وتيوجد، هذا هو الشكل النهائي ديالو. هذا هو البسكوي ديالي بعد ما كنخرجوه من الفرن، تنخليوه حتى هو يبرد على ما نكملوا الكريمه ديالنا نطلعوها. هذه هي الكريمه ديالنا، هي قريبه توجد ان شاء الله. انا غنجيب اناء فين غادي نخوي هاد الكريمه ديالنا، غنحطوها جانبا وعاد غادي نخدموا باقي المقادير. ملي كتولي على هذا الشكل هذا غنحبس عليها الاله وغادي نحاول نحيد الكريمه ديالي، غنحطها جانبا نخليها في الثلاجه على ما نكمل المقادير الاخرى. هي الكريمه ديالي غنديرها في اناء اخر، غنخليها جانبا وغادي نحاولوا نديروا المقادير الاخرى، دانون والماسكاربون وكريم تشيز او فيلادلفيا، كل واحد وشنو متوفر عنده، لان كلهم فروماج الاسماء تختلف والجوده. غنحط الكريمه ديالي جانبا وغادي ندوزو نضيفو المقادير اللي بقات. المقادير اللي بقات لنا كامله كنضيفو 200 غرام ديال سنيده، كنضيفو دانون ديالنا 4 ديال دانونات مسوسين، او دانون طبيعي. يعني هاد التشيز كيك تيجي المذاق ديالو رائع، وهذه هي الطريقه ديالو باش تيتخدم، الطريقه ديالو الاصليه. اللي بغى يدير غير كميه قليله او مول واحد للعائله غيدير النصف ديال هاد المقادير اللي درت دابا انا. هذا اللي درت انا غيخرج ليا جوج ديال لي تشيز كيك. يعني حتى داك البسكوي غادي يدوبل، البسكوي غيدوبل حيت عندي حضرت واحد انا صوبت معكم واحد صوبته نظرا للوقت ما كافيش باش نصوبهم بجوج معكم. باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا غادي نضيف هاد لي كريم ديالي كاملين او لي فروماج ديالي كاملين دفعه واحده، وغادي نديرهم في الطراب وتا هاد لا ماسكاربون. بعد ما درت لي فروماج ديالي كاملين ودانون ديالي، كنضيف معلقه كبيره نتاع الفاني وغادي نديرهم في الطراب كهربائي تيطلقوا مزيان. التشيز كيك انا كنقدموا لكم كهديه لعيد المراه يوم 8 مارس لكل مراه وكل ام وكل بنيته. بعد ما الكريم ديالنا كتخدم مزيان هاد لي فروماج كنضيفوا عليهم داك الكاس ديال الحامض اللي عصرنا وصفينا مزيان، ما خصش يبقى فيه دوك الحبيبات، كنصفيوه مزيان وتنضيفوه عليه، كنخليوه تيتخلط مزيان. غنضيفو عليه الكريمه اللي طلعنا من قبل.
نحاولوا نخلطوا تحت مزيان باش يتخلط لنا كلشي ويجي فيه المذاق ديال الحامض الفاني. ودابا غنبقاو نضيفو الكريمه ديالنا اللي سبق لينا وطلعنا وحطيناها جانبا. نتسناو من بعد يبرد لنا الشوكولاط ديالنا باش نضيفوه على هاد الكريمه اللي وجدنا. كي ممكن اللي بغى يخدروا بلي فروي روج اولا بالفرامبواز ممكن انه يطحن يخلي واحد الحبات مقطع مرقه يديرهم في وسط الكريمه باش كيجي التشيز كيك ديالنا فيه دوك الفواكه اللي غيديروا ويستعملوا ما يبقاش واحد المده، لان عارفين الفرامبواز ولا الفريز كيطلق داك الماء ديالو ويقد يخسر لينا التشيز كيك. داكشي علاش ما درتوش اللي ما تيبغيش الفرامبواز اولا الفريز عنده حساسيه منه. انا خليته اختياري واختارته عليكم. دابا الكريمه ديالنا هي متوجات بلي فروماج والحامض اللي زدنا عليها. غنشوفوا الكريمه ديالنا هي دي كي كتجي. كتشوفوا الكريمه ديالنا كتجي شاده راسها ثقيله. دابا غادي نديروها نخليوها في الثلاجه واحد شويه على ما نشوفوا الشوكولاط ديالنا واش برد، لان الشوكولاط الا ضفناه على هاد الكريمه وهو باقي ساخن اولا دافي غادي يخسر لنا الكريمه ديالنا. انا غنشوف الكريمه ديال اولا الشوكولاطه ديالي واش برد. الا برد غنتلاقاو باش نضيفوه جميع الكريمه ونحطوه في القالب ديالنا. لما الشوكولاط ديالنا برد غادي نضيفو عليه الكريمه شويه بشويه وحنا تنخلطو حتى تيتطلق لنا هذا الخليط ديالنا بهذه الطريقه هذه. غادي نضربوه بالفوي بيدينا. انا تبعت معكم جميع المراحل باش حتى اللي بغى يجربو يخدمو وهو مرتاح يعني وكيصدق 100%. الخليط ديالنا هو وجد. نحاولوا نضربوه مزيان باش كنتاكدوا ان الشوكولاط وهذا الكريم ديالنا امتزج مزيان. انا دابا غنجيب الليمون ديالي اللي فيهم البسكوي وغادي نخويو هاد التشيز كيك ديالنا. ودابا لي بسكوي ديالنا هما اللي لكم جوج غادي نخوي فيهم الحشو ديالنا. وغادي نحاولوا نقادو الكريمه ديالنا في المول هكا باش كيتقاد. ودابا غادي ندخلوه المجمد ومن بعد نتلاقاو منين غيجبد لنا البسكوي ديالنا ونقطعوه. ونشو نوريكم يعني هاد لاباري اللي قلت لكم او هاد الخلطه كدير لنا جوج ديال لي بسكوي عامرين او جوج ديال لي تشيز كيك نيويورك هكا، هذا قالب صغير وقالب كبير. نتوما كتلاحظوا معايا كنخدموا بنفس الطريقه. غندخلوهم كي قلت المجمد بجوج يجمدوا ملي كنكونوا مزروبين عليهم. ما كناش تنخليهم يعني واحد 3 او 4 سوايع وتيكونوا لي تشيز كيك ديالنا وجدوا.
ديالنا بعد ما وجد قطعناه بحال دي بتيت صواغي. تنتمناو تجربوا هاد التشيز كيك ديالي ويروق الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه مع المشاهدين والناس اللي كتعرفوه. نتلاقاو في شي وقت الضحى مع سناء في شي جديده.